صباحكم بالخير يا حبايبي ويا صحابي. واليوم جيتكم في فيديو جديد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اليوم مش نعمل مع بعضنا الكفتاجي التونسي اللي هو يتكون من قرع بطاطي، 4 كعبات عظم، طماطم قطعناها كيكة وتبلناها بشوية ملح، بطاطا مقطعة، كروات وقرينات فلفل. توا بعد ما قلينا الفلفل والطماطم والقراعة والبطاطا والأربع عظمات، توا قشرنا الفلفل، قشرنا الطماطم، وتوا مش نوريكم كيفاش نعملوا الكفتاجي وكيفاش نقصوها. بسم الله. فما ناس تعمل بالسكينة تاخذ زوز كاكل، لا اني بالمقص خير لي. علاش؟ خاطر بالمقص ارتاح ونقص كيما نحباني القوام تاعي. نبداو نقصو فيه هكا هكا. توا قصينا الكفتاجي وهذا القوام تاعو. فما اللي يحب يزيد يقصوا اكثر من هيك يقصوا، اما احنا نحبوه هكاك راه. باهي مش نفوحوه تو، باش نحطو فيه زوز سنينات ثوم نبشروهم، وبعد كي شوية فلفل اكحل، شوية كروية، شوية ملح، وشوية تابل، ونحرك خليطنا. توا قبل الخليط باش نوريكم كيفاش نعملوا كعبه الحوت، كيفاش نحيو لها السلسول نتاعها. ننزلوا على الجنابات كيما ريتني منه منا، وبعد كي نسل السلسول نتاعها بشوية كيما هكا، نقلبوها باش نلقاو في ظهرها فما كي الشوك، نحيوه بشوية كيما هكا. به وتوا باش نبداو نحشيوها بالخليط نتاعنا. نحطوا الخليط هكاكا في الوسط، كيما هكاكا، وناخذ كعبة الحوت، كعبة السردينة، نعملها هكا على خطر هكاك. هذا هو القوام تاعها. باش نكملوهم الكل هكا. هذا توا الكل بعد ما عملناه هكاكا وحشيناه بك الخليط، حطينا عليه شوية كمون، شوية ملح. بسم الله. نحطو نقليوه. نعملو شوية ملاوي. خدينا رطل فرينه، رطل سميد ارطب، شوية ملح، وخدينا شوية راهو خميره وكهو للطفيح. الخميره ناخذ شوية ماء دافيه. بسم الله بسم الله. هذه عجينتنا توا، اما يلزمنا نعجناها مليح. الملاوي يحب العجنان راه لين ترشق العجينة. حطينا شوية زيت في العجينة، تسمعوا فيها كيفاش هو يبدا خرج منها وترشق. ها هيك يلزمها العجينة. ها به هذا القوام تاعها. اغزر كيف نيه رطبه هكاك تسمى مريقله. باش نقصو طريف نعملها هكا بيدينا لين نتحصلوا على كرة كيما هكا، ونحطها هوني. به هذا يطول القوام تاعها. كورناها هكاكا ومش نحطها ترتاح شوية. خذينا كعبره وتوها وانا مش نحلها، حلاها على الاخر. والملاوي يحب الزيت في الحلانه. نثنيها هكا ديما نزقلقاها بك الزيت. به نحطها بجنب وخيطها. وريتكم كيفاش طبقتها مرلوله. بعد ما طبقناها مش نعاود نحلها، راهو نحلها هكاكا بيدينا، ديما تلقاها مزقلقه بالزيت. نبدا نحل بشوية بشوية. بسم الله. نحطو كعبتنا ونخليها تطيب. وهذوما كعبات الملاوي اش رايكم فيهم؟ بربي بربي ماهمش شهيوه والله شهي. هيا سيدي مع الماكلة دي ما يجيك كان كعبات ملاوي راهو. به. حسب. حاسيلو كفتاجي حضر، عملنا شوية بطاطا مقلية معاها، عملنا سردينه مبطنه وسردينه مقلية ومعاهم كعبه ملاوي. تاكلوا بالشفاء. كان عجبكم هالمحتوى وعجبتكم الاكلات نتاعي، بربي لا تبخلوا عليا بالمشاركة ولا تبخلوا عليا بال like، ويرحم والديكم الفوق، ونحبكم، وان شاء الله غدوه نتلاقاو في فيديو جديد. bye bye.